هاي السلعة تاع راهي داخل بابور destination بالحاج auto. هاي هكا شوية ان شاء الله نديرهم السومه كاع. هذا Scénic 7 places خوتي، boîte automatique. هذا شريتو واحد الامو هادي، هذا وين وصل خوتي. donc هكا شوية نديرهم كاع الحساب هكذا خوتي. ندير لكم les stories mais معليش ندير لكم directement خوتي في la vidéo اليوم. واش la date اليوم؟ اليوم 5 نوفمبر شوف 2023. واسمها هادي C3 مجموله وكلش الله يبارك 349 مليون. هكا عندي Scénic 7 places au lieu 550 مليون، اليوم 2022 400، 2021 489 مليون، 489. ال Kadjar boîte automatique نحسب لكم من الاخر 439 مليون. هايا boîte automatique même هذا هادي boîte automatique. هادي فيها شوية سبيها هادي خوتي، لا l'accident ما فيهاش، كلش نقية، démarré ماشي 60000. نحسب لكم 539 فيها مساعده. عندي 208، 208 2023 ماشي 20000، 379 مليون. شنو تاني؟ معليش ندير لكم هنايا تاني. عندي T-Cross 2023 خوتي ماشي 40000، ال R-Line كلش. نحسب لكم 559 fixe من الاخر. عندي هذه Leon boîte automatique 549 مليون 2022 لي جوج. هذه Leon boîte manuelle 529 مليون. اشنو تاني اللي ما داتكمش ال live من قبل؟ ايوا استنى، عندي 308 2021. شوف عندي 308 2021 هكذاك ماشي 100000، 379 مليون moins 3 ans في ال essence. هذه مبيوعة ان شاء الله يطلب عليها في الصيف، تروح للصيف. هذه عندي Bayon نحسبها لكم 399 مليون. هكا خوتي ال Bayon 399. XCeed هذه الوعره، الحطه، la classe، la top. هذه نحسبها لكم من الاخر 469 مليون، 469. عندي ال i20، شوف عندي normalement جوج i20، عندي جوج i20. عندي i20 هذه 419 مليون 2022 ماشية 50000. وعندي Sportage 2022 في ال essence هذه 549 مليون خوتي. وهذه en attente، نكتبها en attente 2024 300 zéro compteur 379 مليون. وعندي 208، عندي 208 379 مليون و 2022 c'est. عندي i20 409، هذه 2022 409 خوتي. هذه في البيضاء، عندي الكحله. وعندي Range Rover في ال Evoque عندي 2018، عندي 2017، عندي سوس كاين تاع 2017 كثر. سوس كاين 2017 normalement كاني اليوم نريكوبيريه ما جاش باش نشوف كيفاه. alors هادي نحسبها لكم 2018 ما شحال كاين حوالي راه ما شفيت شحال ماشي. donc نديرو الاخر نحسبها لكم 535 مليون. نقي الله يبارك ما شاء الله، نقي نقي salon beige كلش ب les couleurs. هذا نحسبها لكم 379 مليون. عندي دخلني Kamiq normalement même les couleurs الاخرين يدخل même في ال vert هادي. وعندي les bleus، عندي جوج les bleus واحد اخرين. هادي نحسبها لكم alors نحسبها لكم هادي الو 499 وفيها شوية مساعدة. درك ندير لكم ال live la partie 2 تاع الاخر هكا خوتي. toujours واش دخلت هاي جيب خوتي moteur Golf série 5 2 لتر 159 مليون. وعندي لوغان 2015 حسب هادي شو من الاخر هادو 189 مليون. كلشي مبروك mon frère. هذا تباع 08، هذا تباع كاين مازالني caniche. ال caniche هذا 800 اسخر plutôt 479 مليون. وعندي هذا 649 مليون. ها خوتي هذا ماشي 80000، هذا caniche كخوتي. هذا تباع خوتي. هاي Liquide 63 CLS 2019 ماشي 70000. نقية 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 نقية. هذه كانت عند صاحبي، هذه هكا نعرفها مليح طوموبيل premièrement. شوف الله يبارك، هذه 899 مليون، لا 950، لا 980، لا واحد. نهضروا بالشفافيه directe les prix خوتي، parce que واحد ما يشقى ولا لا حاله. شوف تويوتا 2020 مازال ما تباعش خوتي، double cabine K66 هذيك 169 مليون. وعندي سكودا اوكتافيا، شوف الله يبارك، 719 مليون. وعندي برونكو، هاي بسم الله ما شاء الله. شوف la couleur option، شوف la couleur كاع الوارا اللي نحبهم كاع les couleurs، كاين les couleurs le bleu، le vert كاين. شوف هذا 2023 في ال R-Line خاوتي، كارت صافية وكلش. شوف خاوتي 500 ونحسب لكم من الاخر 559 مليون. هاي شوف الله يبارك، هاي شوف الله يبارك، six vitesses، allumage à poteaux في ال R-Line. السومه هذه ما تلقاوهاش على بالي، 559 مليون. من الاخر قلت لك هذا تيكروس خوتي، من الاخر السومه هذه، من الاخر والله درت لكم حاجة صغيرة عليكم، صغيرة برك هكا خوتي. هاي كاين دخول بضاعة واحدة اخرى. صباح الخير عليكم. ها اسمعي، ها اسمعي، صباح الخير عليكم خوتي. نهبلكم ب les camions، نهبلكم كي عندي. شفت كي قلت لكم كي عندي l'espace كي كاين كورين تخدم à l'aise، تخدم bien كلش خوتي. الكاميون ماشي 200 quelque شويه، 369 مليون خوتي. هاي السطيفيه، كيف السطيفيه؟ اه fort. احسن بالحاج في العالم، number 1. number 1 بالحاج. ان شاء الله تربح عليها، مبارك، كل شيء مبروك عليكم والله. الله يسلمك خويا العزيز، كل شيء مبروك عليكم خوتي. هاي ان شاء الله بربح ان شاء الله خوتي. خلني دوستر 2017 اليوم 319 مليون، هاي 2017 اس GPL. عمي كل شيء مبروك عليك، كل شيء مبروك. ah oui، كل شيء مبروك مبروك. دا لي C 3، دا لي 2008، ان شاء الله كل شيء مبروك عليهم. ها كاين دوكا l'arrivage هكا شويه، ندير لكم l'arrivage واحد اخر. هيا ماشي، كل شيء مبروك mon frère يا خو روح. شوف انا وليدي. بالبركة عليك خويا العزيز. هاي دي ال R-Line بلا، كلشي مبروك الله خويا، ان شاء الله يربح خوتي. voilà كلشي مبروك. البركه. كلشي مبروك عليك mon frère، كلشي مبروك، ان شاء الله تغلطت ان شاء الله. بارك الله. كلشي مبروك، ان شاء الله تربح عليه mon frère. لا قبل واحدة اخرى ثاني، اجبد يشعل هكا، اجبد يشعل. قال لي علاه ما عرفتنيش على الوعد هكذا، قلت لي ياه ومن بعد دوكا خلصت لك العشاء. هذا spécial بالحاج اوتو من عند عمك الحاج. كي تقول عمك الحاج عدنان اوتو خويا، كل شيء مبروك وعتبه مربوحه ان شاء الله. تمنيت عرضتني، تمنيت نجي، وشنو ما جيش لي ظروف، ما ان شاء الله مخلوفه الخويا ان شاء الله. نتمنى لك الخير خويا نبيل، والحين ما تباتش عند خويا نبيل، الصدق والمصداقيه من عند عمك الحاج خويا. نتمنى لك المزيد من النجاحات ونقولها ونعاودها، وربي يحفظك، نتمنى لك كل الخير، ربي يهنيك خويا العزيز.